أيها المباركون، عبودية القلب شأنها عظيم جليل، وقلنا إن الوصول إليها يكون أولا بتدبر القرآن، ثم بتدبر سيرة النبي الخاتم صلوات الله وسلامه عليه، ففي أيامه النذرة وسيرته العطرة ما يثبت الله جل وعلا به القلوب. وأنت ترى أنه صلى الله عليه وسلم جاهد في الله حق جهاده، وكان قدريا بقدرة الله أن يظهره الله من أول ليلة بعثه فيها، لكن الله أجرى على نبيه السنن حتى تتأسى به أمته. ذات يوم أراد أن يدخل النبي الكعبة، فتحت وأراد أن يدخلها، وكان عليها عثمان بن أبي طلحة وهو من بني شيبة سدنة البيت يومئذ، فأبى عثمان أن يدخلها رسول الله صلى الله عليه وسلم ورده، وهو أولى الخلق بالكعبة، فقال له صلى الله عليه وسلم: كيف بك يا عثمان؟ إذا كان مفتاح الكعبة بيدي أضعه حيث أشاء. فقال عثمان: إذن ذلت قريش يومئذ وهانت، أي لا يمكن أن يقع هذا. فسكت عنه صلى الله عليه وسلم. ومن يعرف وعد الله ليس كمن لا يعرفه، ومن يعرفه ولا يؤمن به ليس كمن يعرفه ويؤمن به. فسكت صلى الله عليه وسلم. ثم بعد سنين وفي العام 8 من الفتح دخل صلى الله عليه وسلم الكعبة ولم يدخل عثمان، ودخل معه بلال وأظنه أسامة، وكبر صلى الله عليه وسلم في نواحي البيت وصلى ثم خرج. فلما خرج وعند عضدتي باب الكعبة كان علي بن أبي طالب، وقد كانت السقاية في بني عبد المطلب وليست سدانة البيت عندهم، فأحب أن يجتمع لهم الأمران، فقال: يا رسول الله اجمع لنا السدانة مع السقاية. ورسول الله عليه الصلاة والسلام من بني عبد المطلب، من القوم الذين منهم علي والعباس. فقال عليه الصلاة والسلام: اليوم يوم بر ووفاء، أين عثمان؟ فجاءه بعد قولته تلك، وأعطاه صلى الله عليه وسلم مفتاح الكعبة وقال: خذوها يا بني شيبة تالدة خالدة لا ينزعها منكم إلا ظالم، فهي إلى اليوم فيهم ولن يجرؤ حاكم مسلم ولا يقدر على أن ينزعها منهم. فانظر بين الموقفين، فسيرته صلى الله عليه وسلم تهون عليك الخطب إن كان في عالم العطاء أو في عالم البلاء. رزق صلى الله عليه وسلم 4 إناث و2 من الذكور، فأما 2 من الذكور ماتا قبل هجرته، وأما 4 فقد هاجر إلى المدينة وهن أحياء، زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة. فأما رقية وأم كلثوم فتوفيتا عنده في المدينة مع السنين الأول، ثم توفيت زينب في السنة 6، ثم بقيت فاطمة، ثم رزق إبراهيم من مارية القبطية التي أهداها إليه المقوقس، فخرج إلى الناس وقال: إني رزقت الليلة غلاما سميته باسم أبي إبراهيم. فقالت الأنصار: والله ما رزق رسول الله هذا الابن من هذه الجارية إلا أنه يحبها، فلو أخذنا الابن وأرضعناه. فأخذوه وأسكنوه في مكان عندنا في المدينة يقال له عالية المدينة، وأخذته امرأة زوجها اسمه أبو سيف القين يعمل حدادا. فكان صلى الله عليه وسلم فرحا بهذا الغلام يخرج ومعه بعض ثلة من أصحابه من مسجده وحجرات نسائه إلى عالية المدينة، وأنس كما يصنع أهل المراسم اليوم يسبقه، فإذا وصل إلى الدار قال: يا أبا سيف أقصر، جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالنفخ في الكير يقل حتى يذهب أثر الدخان، ويطيبون البيت، فيأتي صلى الله عليه وسلم فيأخذ ابنه ويرفعه إليه ويشمه، يبقى بشرا يبقى أبا، ثم يضعه ثم يعود إليه، حتى جاء ذات يوم فرفعه فإذا بالغلام يجود بنفسه، فدمعت عيناه صلى الله عليه وسلم. فقال عبد الرحمن بن عوف: وأنت يا رسول الله؟ قال: يا ابن عوف إنها رحمة، من لا يرحم
لا يرحم. ثم مات إبراهيم فقال عليه الصلاة والسلام: إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن وإن على فراقك يا إبراهيم لمحزونون. وهذه سنن. وكم من أب ابتلي بفقد ابنه، والنبي عليه الصلاة والسلام كان يحضر مجلسه رجل من الأنصار معه غلام، فرأى النبي حب الأب لابنه فقال للأب يمتحنه يختبره: وتحبه؟ قال: يا رسول الله، أحبك الله كما أحبه، أحبك الله كما أحبه. وهو يعلم أن الله يحب نبيه أعظم من حبه لابنه. ثم بعد حين فقده، فلما سأل عنه أخبر أنه مات. قال: ما يسرك ألا تأتي غدا يوم القيامة بابا من أبواب الجنة إلا وجدته أمامك؟ قالوا: يا رسول الله، له خاصة أو لنا كلنا؟ قال: بل لكم كلكم. غاية الأمر في الكتاب والسنة ما ينفع البلاد والعباد. بلغنا الله وإياكم من الهدي أكمله، وجعلنا الله وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه.